بشجعك من مكاني هذا عزيزي المشاهد ان انت تقوم انت كمان وتبدأ. ما تكسلش وما تستناش وقت مناسب، لان مفيش حاجة اسمها وقت مناسب. الظروف فيه كلها تبقى مثالية بالنسبة لك ان انت تبدأ او تعمل حاجة. فقوم ابدأ اعمل الحاجة في دماغك من دلوقتي، الحاجة اللي انت كنت بتسوفها وبتأجلها قوم اعملها دلوقتي، ابدأ فيها. ممكن ما تبقاش البداية بالصورة او بالشكل المطلوب اللي في دماغك، بس ابعد شوية عن المثالية وحاول وخش وابدأ. السلام عليكم عزيزي المشاهد، إيه الاخبار؟ صباح الخير، صباح النشاط. الا شويه يعني الساعه دلوقتي 9:10، فيعني ما صحناش بدري زي امبارح، بس يعني هو يعتبر بدري برضه. يعني المهم هو النهارده جيت دور للاسف على البنش او الشيست. وليه بقول للاسف؟ لان يعني انا بالنسبه لي هو البنش بالنسبه لي، يعني لما افتكر لما كنت بروح الجيم هو البار. فانا مش عارف ليه دماغي ليه مودياني لسكه ان البار هيقع على ايه، مش عارف ليه. المشكله ان انا يعني الناس مثلا اللي بيقع عليها البار بيبقى مثلا كام، بيبقى مثلا شايل مثلا 185 كيلو مثلا ولا 200 كيلو، فاهم؟ فمشارك في حاجه. مثلا بقاله في الجيم مثلا 20 سنه مثلا ولا حاجه، ولا 5 6 سنين، المهم إن هو بيتدرب بقاله فتره يعني. تمام. وبقى واقف حواليه 6 7 كده وبتاع، مش عارف ليه بقى، ليه دماغي مودياني ان يحصل كده. المهم يعني بصراحة أول مرة أعمل سيرش على النت بالتمرين اللي أنا هعملها، لأن أنا بقول لك مقلق. بس فيعني هشيل أوزان عادية، إن هو 5 كيلو في كل ناحية في البار، أظن حلو أوي يعني. ممكن على آخر مجموعة نزود 2.5 وخلاص. الحمد لله يا رب، خلاص نقضيها بقى بالدمبل، نقضيها بقى ضغط، يعني فاهم، هنعمل أي حاجة يعني. بس لكن أكتر من كده في البار لأ، لأن أنا بقول لك الجيم بيبقى في غالبا في المواعيد دي فاضي. عشان كده رايح اصلا في الميعاد ده، فمش هروح الجيم فاضي وتقلب معايا بقى بايه. بقول لك ايه، يلا عايزين نشيل ال 15 في 20 25. لا خالص، انا بخاف، وخصوصا لو على نفسي، سبحان الله يعني. بس مش عايز اروح. يلا بينا ننطلق للجيم. طلع بس ازازة الماء بتاعتي ويلا بينا على الجيم. بسم الله توكلنا على الله. استر يا رب. بسم الله. كنت داخل مقلق فعلا، بس خلونا نبدأ الموضوع بهدوء. بدأت أول حاجة بتسخين كده لمدة 3 دقايق. بعد كده طلب مني ان انزل بلانك لأطول وقت أقدر عليه. نبدأ الجد بقى. طبعا انت تشوف في وشي حماسة، بس لا، ده انا كنت بدور على اخف وزن. زي ما اتفقنا مش هنخاطر. جيت دور بعد كده على الجهاز، هو على حسب معلوماتي للظهر،
بس انا طبعا ما اقدرش اتدخل لان الكابتن ادرى بكل حاجه، فعملت اللي قال لي عليه بسبب ثقتي في رؤيته. جه وقت البار بقى، بس ما تقلقش على العهد، اخترت اخف بار ممكن لاني دورت على بار فاضي وما لقيتش. رجعنا للدمبلز تاني، بس حبيت الفت نظرك اني شلت 5 بدل 2.5 عشان تشوف التطور بس. مش كفايه كده يا كوتش ولا ايه؟ هلف على الاجهزه كلها النهارده. كان تمرين متعب بصراحه، وخلصت العداد بمعجزه. جيت امشي قال لي لا يا حبيبي لسه المشايه، وهات اخرك فيها زي كل مره. مش عارف هو زعلان مني في ايه، ده ولا كابتن الاوتيل اللي اتمرنت معاه قبل كده. خلصت المطلوب مني ويلا بينا نمشي من هنا. كمل بس. مش عارف ارفع الكاميرا ازاي، مش عارف ارفع ايدي اصلا. درس مش عارف ارفع الكاميرا فعلا، ده اخري، ده كده اخري. مسكني عجني وايه بقى، واقف على دماغي مستنيني، بس كويس. الجو كان حر بطريقة لا توصف، لحد ما بالصدفة البحتة قابلت شخص مميز. فمعلش كده سيبك من الجيم دلوقتي ونزل لي بانترو كأنه امبارح. عم سليم، السلام عليكم. اهلا وسهلا. اخبار حضرتك ايه؟ اخبارك بخير؟ الحمد لله. الحمد لله بخير. اخبار حضرتك ايه؟ اخبار حضرتك ايه؟ الحمد لله. الحمد لله، رب دايما. فرصه سعيده. اتفضل. الحمد لله. ماشي تصور؟ هين ماشي تصور؟ لا خلاص، انا مروح البيت خلاص، خلصت تصوير. احسن. يلا خلاص حر. السلام عليكم. احسن. حياك الله. انا ما اشغل المكيف الحين. توصل بالسلامه. الحمد لله. توصل بالسلامه. مع السلامه. حياك الله. مع السلامه. عم سليم ده كنت سبحان الله والله كنت بقابله، وكان بيقعد معانا في ابتدائي واحنا مستنيين الباص. كان يصحى بدري ويفضل واقف معانا ندردش ونتكلم. هو ممكن ميبقاش فاكرني، بس مش مشكلة يعني، كفاية ان انا فاكره وسلمت عليه. انا مبسوط. خلاص يلا بجد والله نروح البيت. سبحان الله، صدفة والله. الصدف بتبقى حلوة والله. يلا خلاص بجد، يلا نروح. الشمس في قفايا، مش قادر خلاص. سلام. عدنا لكم من جديد عزيزي المشاهد، ورسميا انا انتهيت. انا اقسم بالله ما عارف، بص والله خلاص، ده الدراع، ده اخر دراع، مش عارف ارفعه للاخر. اولا مش عارف اجيب الموضوع ازاي، بس يعني الكابتن بتاع الصبح طبعا يعني غير بالليل، اللي هو الحبوب بتاعنا اللي احنا كنا بنروح المغرب او العصر نلاقيه ده. فالكابتن بتاع النهارده او بتاع الفتره الصباحيه ده انا شفته مثلا
قول مثلا امبارح شفته امبارح، بس ايه اللي هو كان خلاص يعني، كان شفت التاني اللي هو الحبوب بتاعنا ده كان خلاص ماشي، والتاني ده هو اللي جاي فاهم. فهو بتاع امبارح اللي هو صديقي المقرب اللي هو الحبوب ده كان عرفني خلاص هتمرن ايه وماشي. فالتاني ده جه فانا ما رجعتلوش في حاجه يعني، لان خلاص عارف انا هعمل ايه. يعني الكابتن بتاع النهارده شفت 3 مرات من يعني 3 منهم النهارده، اللي هو النهارده وامبارح. ولما كنت بسأل على الجيم في الاول خالص كنت لسه بتفرج عليه وببص بشوف الدنيا وكده. صاحبنا الحبوب ده من بنجلاديش، كنت سألته يعني قبل كده مدرج معاه، يعني بيعرف يتكلم عربي كويس فاهم، بيعرف يتكلم عربي كويس قوي تمام. اللي هو يعني اللي هو الاساسيات الحاجات العاديه، اللي هو يرحب بيك صباح الخير مساء الخير كده، السلام عليكم وعليكم السلام. التمارين مثلا يقول لك ظهر بطن صدر كده 4 مجاميع مش عارف 15 عده كده فاهمين قصدي. فالتاني ده انا النهارده انا ما اعرفش حاجه، وبقول لك ان انا كنت رايح الصبح مقلق ارفع بار ولا حاجه فاهم. والصبح كالعاده احنا كنا كام في الجيم يعني الجيم مساحته كويسه على ما اعتقد يعني، هو كويس. كنا 4 وانا بيا يعني كنا 4 تمام. فاللي هو ايه خلاص انا محتاج كوتش محتاج حد يوجهني، لان انا ما اعرفش حاجه. بقول لك انا عامل سيرش على النت وشفت كام تمرينه، خدت فكره بس ورايح بقى تمام. فرحت له ما لقيتش التاني ده بقى كان خلاص مشي لانه بيمشي الصبح بدري، فخلاص ما قداميش غير ده. فبسلم عليه جود مورنينج ده بقى انجلش صرف تمام. فقلت له دي اول مره ليا في الجيم والنهارده دور التشيست وانا ما اعرفش حاجه خالص، تعالى وريني اعمل ايه بس. فالراجل بكل هدوء قام يعني، بس ايه يعني ده طبعا ده انا مستحيل حتى اقول له اصورك، ده مستحيل يعني تصور سوا بتاع. التاني ده حبوب بقول لك يعني طولي او اقصر مني بشويه، بقول لك على طول مبتسم وبتاع. التاني بتاع النهارده الصبح ده يعمل مني 5 اقل واجب، اقل يعمل مني 5 ماشي كده. بسم الله ما شاء الله ربنا يبارك له، بسم الله ما شاء الله. فده مستحيل احتك بيه في اي حاجه تمام. المهم الراجل اقسم بالله حته عسليه برضو سبحان الله يعني. شوف ما تحكمش على حد بالمظهر، شوف انا كنت سطحي من شويه بس لا راجل اقسم بالله. بص كنت بقى شوف رحت له تقريبا 4-5 مرات كان بيقوم لي يعني فاهم يعني. التاني كان يوريني مثلا 3-4 اجهزه اللي العب عليهم ويسيبني، بس تقريبا بحكم الزحمه فاهم قصدي. لكن الصبح يعني ده برضو سبب من اسباب ان انا اروح الصبح، الدنيا روقان. والراجل حتى هو الراجل مروق يعني. انا دخلت عليه اول مره بصبح عليه كان معاه الواي بروتين باين ولا معاه اللي هو الشيك اللي هو بيشربوه ده. فهو الراجل مروق قاعد مروق. قلت له انا اول مره العب تشيست، قال لي تعال اتفضل. وراني تمرينه قال لي 4 جروبس 15 كاونت تو 15. عملت رحت له خلاص اللي بعده ايه كده، وانا بقول اللي بعده قلبي يعني ماسك قلبي يا رب ما يشاور لي على البار. انا اقسم بالله عيني بص عيني على البار مستنيه بس يقرب منه هقول له شو بس ما يعني لا يعني. طلع التشيست طلع ليه تمارين تانية غير البار يعني. طلع فيه ضنابل عادي وفي اللي هو يا لو الجهاز ده انا مش عارف اسمه لانه ما كانش مكتوب ده. يا الله بص بعد اول مجموعه 15 عده، بعد كده روحي بتطلع بقى وما زودتش اوزان طبعا. زود اوزان مين بقول لك مش كان اخر حاجه مش قادر. اللي هو بص يعني بعد العده السادسه كده في المجموعه التانية خلاص روحك بتطلع. اللي هو كده 1 2 3 4 5 6 خلاص روحك بتطلع. شكرا لك عزيزي المشاهد لو كملت لحد هنا. اتمنى لك دوام الصحه والسعاده عزيزي المشاهد. وبس كده كالعاده كان معكم عبد الرحمن. نهايه فيديو النهارده. سلام.